وصباح الخير عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم مزيانه؟ كنتمنىكم الحباب تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير. ودابا ها هو يا سي بوشتا حتى هو بقى يطلعوا، والله يعاون. ايوا كيبقى مزيان بخير الحمد لله الحمد لله وشكرا لله. ها انتم يا خوتي العزاز، ها انتم تبارك الله. والله الا كل مرة يقول لي تبارك الله تبارك الله، والخير هذا ماشي الخير هذا من عند الله. بعدا غنتهناو. اللهم لك الحمد. الله. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين نتوما؟ شوية لاباس؟ وليدات صغار كلكم على خير وبخير؟ وليداتكم يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم ويحفظ المغاربة كاملين في مكانه. يعطينا الصحة كما راه يطلع عندي دابا وانا كنصاوب وكنقول الخيرات هذه تبارك الله، ونيت الخير تبارك الله. والله الا الخيرات ومن قناع شبع ومن شبع غنى الله. اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله. المهم اخوتي ها هو دابا كيقادو غيقبيه باش نصاوبو عاوتاني نصاوب للغيث عاوتاني نمشي. ها هي قالت لكم اخوتي العزاز دابا راه كيقادو باش غيقبيه ان شاء الله يا ربي الحبيب. ايوا الا قبينا هذا النهار نفزقوا له التراب في العشية، نصبحوا في الصباح عليه نحنكوه. ما قباهش هذا النهار عاوتاني تي. المهم حنا مع الظروف وصافي. دابا راه اخوتي العزاز راها 10 والزيادة ديال الصباح، واخا كيف هو. المهم صباح الحال تبارك الله غزال بارد على مزويناتو. ها انتم شوفوا النادر قداش عام الاول جاب واحد شوية د الخش. تفكرت انايا اخوتي العزاز جاب واحد شوية د الخش، ودابا ملي شفت انا قلت له ها إيه هو دا زعما دار النادر والحيحه وما كاين شيء، وانا نقول له ها هذا هو النادر، وهذه راه غيقه الشبكة ديالنا اللي زعما الشبكة ديالنا ديال الفشاله. ايوا من دابا باقي لدابا كيقول لي هذا قد الشبكة ديالكم، حتى هذا قد الشبكة ديالكم، وتا هذا بوشتا قد الشبكة ديالنا. والله تبارك الله، الله الا زوين، الله الا الخيرات تبارك الله تبارك الله. المهم يقدم العام يدوز لهم العام ديالهم تبارك الله. اييه اللهم لك الحمد. واحد الكسيبه دايزه حتى هي، هذا حشور ديالنا ولا هنا كيربطوا في ديك البليصه اللي كنحط فيها الزرع باش كياكل ديك الخش. ها هي واحد الغليمه واحد من هي ديك الغلم اللي دايزه. الا كانت كتبان لكم اخوتي العزاز راها فيني انا شديتها لكم مزيان. واحد المعيزه، حيت واحد السيدة واحد المتتبعه ديالي قالت لك ولدها كيعجبوه ديك الغلام ومعيزات وداك الشيء. دابا خارجه بحال هكا وكنشوف الغلم كنقول غنشدها في الفيديو باش يشوف وليدها. والله يخلي لها وليدها، والله يخلي لجميع المسلمين وليداتهم، واللي عنده شي وليدات يتهلا فيهم، واللي ما عندوش الله يعطيه يا ربي الحبيب. هذا واحد النذر ديال البلد شي واحد حتى هو قدامنا. ايوا هادو النوادر. المهم واحد البليصه كيناولوا فيها كاملين وتبعوا. ايه هذا الحكيمة راه جات تعاوننا. قلت لهم راه الحكيمة جات تعاوننا. خاصك تخلصني. غنخلصك. عاد ما تخلصنيش راه غتخلصني. نديك الملاعقب. علاش غديني الملاعقب؟ شنو ندير؟ الساريج. نزور. يا مالك. والله الا حنا شحال هادي ما مشينا للملاعقب. المهم ساري انا في الحبس خونا الله دخلت له دابا. هذيك النهار اللي كنا مشينا نتقداو. حنا جايين ديك الوقيته اللي كنا حنا جايين خارجين الناس. مع الجوج ولا شفنا ديك الوقت هما راهم عاد غاديين الناس داخلين ليه. ايوا ولا شتي انت تدخل له تتصبر، انت تخرج يولي بالبروده يولي بارد. ها هي عطيني غا شي نعجب ولدها. ايوا هذوك راهم ديالك انا ماشي ديالي. راهم ديالك هذا. انا عطيني غا شي نعجب ولدها. هذوك النعجات راهم ديالك. ماشي تقول لي ديالك ونبيع هاد الطمع اللي فيها غنبيعها. غنبيعها ونمشي نتكسى بيها ولا نشري بيها شي حاجة، المهم شي حاجة اللي تبقى لي. واخا هكذا ما تقوليش ديالك ونبيعهم ونبيعها كيعجبك الحال. يا هذا الطيارة غالي كان هذا الطيارة. الله يخليك. هذا هو الناذر، ها هو تكمل، باقي له غير لقمة ان شاء الله غنفزقوه. الله يتبعكم الخير. والنادر اشو ابو النادر جا ماشي دق النادر. الله والله الا الخيرات هاد. تبارك الله. بارك الله. المهم السلام عليكم. راه قاد، راه ما ياكلوا هاد الشويات، راه قادم تبارك الله، راه يخرج منهم يشيط عليه. دابا غادي نصاوبوا شوية ديال الغيث وغادي نحن ان شاء الله بحول الله فاشيه، وفي نصبحوا ثاني ان شاء الله. واخا ان شاء الله الحمد لله. يلا خليكم معايا حتى الاخر ديال النادر. واحد بوش شوفوا كي ولا يا خوتي بالتبن. شوف شوف شوف، اللهم لك الحمد. والله الا تعجبني هاد التبن، هاد الفلاحة راه الله تعجبني بزاف بزاف. ما عنديش البلاد وما عنديش. ايوا كاين الله تعالى وتبارك. تنشد بالخبزه بالسهنه بالرباط كذا هكا. ايوا تبارك الله. يا اللهم لك الحمد لله. وكلها بلادنا من طنجه حتى للقويره. الحمد لله اللهم لك كلها بلادنا اللهم لك الحمد. يلا هذه براس من هذا الراجل اللي عاطيني هاد البلاصة فاش حاط راه سنوات، والله الا سنوات. هذه فين حاطين دابا التبينه؟ سنوات وانا تنحرط فيها ملي كانوا الدراري صغار، وانا تنزل فيها ما تيقوليش كاع. وبزاف الناس اللي راه منزلين راه هذاك حاط البال راه على كل. شوفوا يا خوتي تبارك الله على جو كي داير، دايرة الوقيته ديال الوحدة النهار تبارك الله، الجو شامش. ودابا خوتي العزاز هو كيفزك هنايا الغيث ان شاء الله باش غادي نلقمو ديك التبينه. هو راشه هوايا، ها نتوما خوتي رشها حفر طيبة غير من هنا خلاص، ورشها وهو كيصاوب. تبارك الله البير، الله على غربي، اللهم لك الحمد. الحمد لله ربي كبير، والله ربي كبير خير وكثير. قبيلة انت كتكب في الماء ومازال يابسة من الماء كينجحو من الدار بعيدة شوية، راه هو يبقى في الماء. الله عمر هاد البلاصة هادو شوية. الصبر كيعدي كلشي، الصبر كيعدي كلشي. لا حيت مازال ما مسكت ماشي. عاوتاني نديرو لها شوية التبن ونريقلوها، كنقولو حنا نريقلوها ويا ياك ابو نريقلوها، انتما كتقولو حنا نريقلوها، نريقلو الغيسه عاوتاني نوريها لكم. كيديه البرد، ايلا تبارك الله كيديه البرد. دابا هذه العجنه ما غتقدوش يا بوشتا، تزيد واقيلا. ها زعما الشغل كيجيك ساهل، ولكن ملي كتبدا فيه حتى كيعذبك ويخرج منك، حتى كيخرج منك الزيت. صوب بهذيك المسحة، صوب بالمسحه من يدك باش ما تكونش شوكه ولا شي حاجة. والله الا كيعجبني بحال هادشي انا. فهمتي زعما واخا بنادم كيضرب تماره، ولكن ملي كيجلس كتنزل عليه واحد الراحة ما كايناش. ايوا علاش كتقلب ابوشتا لتمايا؟ ها كتعد دابا انت غير كتقلب على تماره لله في سبيل الحق، الله العظيم الا كتقلب على تماره راسك وخليها تمايا ولا طمو نحنكو بيها. والله يا تماره عليك والله. تحفر تما نيت في ديك البلاصة. شتي علاش كنت كنقول لك ابوشتا ما خصنا حاط على هاد التماره هادي. ايوا كتحلف عليا بالله. شوف سمعوا يا خوتي العزاز، سمعوا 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 دابا اللي شوف ابوشتا دابا اللي كيسحب مراتو كله غيبقى يقول صافي انا ما بقيتش نسحبها. دابا انت عطيتهم فكرة وصافي. انا زعما ما نركبش، نركب غير انت. انا نقدر نركب، انا والله ما نقدر. بعدك عمر لا عندكم لي خطره اللي مشينا عند اختك ليا والله ما نقدر انا نركب عليه. يلا واش تزيد؟ اييه يلا اييه ايوا ماشي مشكل، فوقاش ما سالينا هو هذاك. دابا خوتي العزاز عاوتاني غنمشيو. شنو مالك؟ دابا خوتي العزاز غنمشيو عاوتاني نعمرو ميها، ما بقالناش الماء غنعمرو ميها. ايوا ونجيو عاوتاني نكملو بالتفزاك، حيت راه مازال خصو شوية د الغيس مازال كيفزك. المهم غيجيب الماء عاوتاني ونكملو معكم حتى النهاية ان شاء الله. المهم هذا الفيديوهات ديال التبن كاملين حتى نساليوه معاكم ان شاء الله يا ربي.